واش العشران جيسبر كو زالو بيان. حاليا غادي لوكا يمدن عرفتي واحد البرد واحد السميق تاع الصباح. والله تقريبا 6h30 اون فادير. فقت مع 6 عرفتي واحد لو ريفاي. والله ما شكيت عليكم بالله. عرفتي شي باكي كان اللي تيبدا تيشكي وانا وبطاتي، ولكن عرفتي واحد لو ريفاي مع 6h لا لاغميل سون اون بليس ما نعس حتى الوحده وشي حاجه. اوبس اون بليس ما نعس حتى الوحده وشي حاجه باسكو جافي فام ما دانيش نعاس، والكوتش حيد ليا كوكا زيرو. دوكو ما بقيت نشبعو بوالو غير بالماء، تنشربو الماء بحال شي جمل. مي بون جو في دير جي مي دو فيست. جي مي لا فيست باش غادي نخرج بها ابخي باسكو مع 8 يفي موان فخوا، و جي مي الكابيتشون باش ندير به الكارديو سبور ديالي. Et tout voilà, j'espère que le vlog بعدا الاول يكون عجبكم. لا فيغيتي سيتي rien de spécial، غير غادي وهز لا كاميرا بحال شي مهور. Du coup voilà, la journée continue, pas d'excuses. Le réveil pique, tu te réveilles كتطل في الشرجم. il fait noir, t'as même pas envie de sortir. واخا ما قلنا كون كانت الخدمه نقولوا ماشي مشكل نمشيو نجمعوا الفلوس، كون كانت القرايه نقولوا اودي سي با غاف نمشيو نقراو، ولكن تفيق باش دير الكارديو حشومه. لا عندك سي با غاف. فقت يا با ديكسكوز. فقت اش تندير؟ فقت مشيت غسلت وجهي، توضيت، صيفط البيكتشر للكوتش مع لو بوا، مشيت صليت الفجر والصبح ديالي، مشيت للكوزينه، شربت الابل سايدر فينيغر مع نص حامضه pour les gens qui ont des problèmes de digestion بحالي، parce que maintenant on mange que des protéines ou les fibres aussi قدال. du coup ton estomac des fois tu digestes pas bien des fois. du coup تنشرب هذا في الصباح بحال كتنقي ليا لوطوروت pour le reste de la journée. صافي جمعت الساكي، جمعت حوايجي، جمعت لي دو repas et puis دابا غاديين que la journée commence. نتلاقاو واقيلا سيغمون في الكارديو ولا ابخي الكارديو. واش العشران je viens de finir mon cardio. la vérité تاع الصباح هذا يبيكي. اليوم j'avais du mal à le finir mais الحمد لله عديت في اللحم جا اكسيليري. normalement j'ai que 35 minutes تاع الكارديو mais نسيت راسي واحد 2 minutes. du coup voilà on finit à 38 minutes 440 calories. دابا va partir attaquer les arbres ما شاء الله. بون الدراري يلاه وصلت لاصال كما كتشوفوا. غنخدم لي زابدو والجناب، غنخدم ان اكزرسيس تاع لي زابدو لتحت، غنخدم ان اكزرسيس ديال لي زابدو الفوق والوسط. الوسط تقريبا تيخدم مع الفوق والتحت. الفوق لي زابدو ديال الفوق سي جينيرالمون اي تمرين تاع الكرونش، في الكرونش كرونش البولي، كرونش سور بون، كرونش افيك التر، اي حاجه فيها كرونش. ولي زيكزارسيس ديال التحت سي اي حاجه كتهز فيها رجليك. تشوفوا لي غريزيس فلات، لي غريزيس تماك، لي غريزيس هنايا في لا بار فيكس، اي حاجه كتهز فيها رجليك. دوكو دابا غنبدا بالتحت، هما الاولين التحت والوسط وبيان سور كيخدم كلشي. حنا فاش نقولوا الفوق والتحت سي جوست مثلا فاش كدير لي غريزيس كتخدم نقولوا 75% لتحت ولو ريست الوسط واحد شويه الفوق. تشوف سكو جو دير سي بور سا تخدمهم كاملين. دوكو دابا نبداو بلي غريزيس اي بوي نخليكم مع لونطرينمون. العشران يا العشران، الحمد لله جينا فان فيني عرفتي احسن احساس في العالم. ميرد جي في طومبي السمطه ديالي ناري وتمشي لي هاد السمطه تاع الكرش. ما يمكنش. علاش نقول لك كي شوز كي مونكي. بريف العشران عرفتي كون تو فيني صافي سوبر بليزير. وعرفتي هاد الاحساس اون بليس تي اجون. مثلا عرفتي فاش نفكر في داك لو بوتان دو غوبا اللي كيتسناني. لا فيغيتي ميم سي ما تيشبعش مي كوميم سا راست كوميم د لا نوريتور
Et ton corps جيعان من البارح بالليل. En plus tout ce qu'on mange c'est ما تيشبعش. Du coup la moindre chose تقول لي راه عندك الربيع مورا لاصال نقول لك ميرسي. Bon d'abord on va aller au vestiaire, posing practice. واحد 10-15 minutes تاع البوزينغ. Je vais essayer de contracter mon estomac, mes abdos, ما نطلقهمش. Parce que عرفتي في ستيج تيبداو تيوقفوك surtout quand le line-up il est serré. تيبدا تيقول لك الامام دور عاوتاني عاود قلب عاود دور عاود قلب عاود دور عاود قلب لي كومباريزون. دوكو خص تي زابدو ديما تبقى كونتراكتي ما تطلقهمش. il faut pas montrer que مثلا عيان ولا كرشك منفوخه ولا tu vois. دوكو غندير دابا البوزينغ براكتيس ندوش غنبدل حوايجي ونتلاقاو جينيرالمون واقيلا في الفطور. ا tout à l'heure. Skin, you can see it beat, intoxicating your energy. First time in so long you felt the heat, evaporating your bindings. Move like the sunlight, darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the air. Wesh الدراري, il est l'heure de manger sa mère. Waouh, j'attendais ce repas depuis hier soir. Regarde comment il est en guitare. Oh my god, regardez. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. C'est l'heure de manger أخي. عرفتي 10 بيض ديال البيض. اي et j'ai mis بصلة فلفلة et j'ai 100 grammes de pommes de terre douces مع الصباح. Le coach il a rajouté 100 grammes d'abats, 100 grammes avant la salade et 100 grammes de riz. Parce que le poids il a baissé un peu trop vite. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Du coup je vais smash à le repas. Je vais smash à le repas. Oh là là, ça c'est un putain de repas de mariage ça. هذا وجبة ديال العراسات avec bien sûr mes compléments كلهم هنايا. Et mon eau. Wesh, c'est quoi ce festin? C'est quoi cette feuille à خايس d'Amster? Oh là là, la nourriture, عرفتي كنت نتسنى فيه من البارح بالليل. C'est l'un de mes repas favoris, vraiment. Ah là là là, bismillah, bismillah. Oh. Alhamdulillah. Je vais attaquer le repas. Après j'ai 1 heure de cours statistique. Après j'ai un autre repas. Après tu vois je dis. Ouais chez les chalans, super excité, c'est encore le moment de manger. Aïe aïe aïe. Ici une dit 250 grammes de poulet avec haricots verts et courgettes. C'est tout. Mais bon ça a l'air un super bon plat. عرفتي le chicken, le poulet درت له واحد القوام واعرين خياليين وزدت معاه القرفه من الفوق. دوكو غادي ناكلو هاد لو repas هذا. ça sera mon repas 2. il est تقريبا 11h. après نمشي à la librairie. جي عندي التمارين غنقرا فيت فين نصاوبهم دابا باش نتهنى ما حتى عندي لينيرجي. après غندخل للدار غندير اون سيست و جينيرالمون غادي نتلاقاو في لو repas numéro 3. دوكو فوالا ما باش نطول عليكم لو فلوغ. نتشوفوا سيغمون فاش تكون شي حركه شي ماكله ولا شي. يلا السلام عليكم. واش العشران سمحوا لي شويه مبوق. je viens de me réveiller من لا sieste. je suis hyper fatigué, je suis déglingué وفيقني الجو encore une fois. mais alhamdoulilah je vais attaquer mon repas 3 اللي هو 250 غرام ديال 200 غرام ديال الدجاج, 120 غرام ديال الخضره et 100 غرام de pommes de terre douces. وهنايا عندي طيب تيلابيا, عندي 500 غرام تاع التيلابيا وعندي دجاج. عندي دجاج واقيلا تاع ان روبا. اي بي في الفران عندي اسبيرج. j'ai mis 18 asperges في الفران, 9 pour un repas et 9 pour l'autre. du coup voilà غنضرب هاد لو روبا هذا, نجمع حوايجي, نجمع صاكي, نصلي الظهر والعصر ونخرج. جو بونس هي الظهر
ونخرج نتلاقاو سيغمون شي قنت. واش هاد العشران رجعت فينا نروح واحد شويه. جو فيان داريفي على لا اليوم عندي لونطرينمون تاع الظهر مع كارديو. نورمالمون كندير الظهر اللور تاع لي زيبول و لي تروك و لي ترابيز، ولكن غدا عندي الكتاف دونك جو بوغي با فيغ اليوم اللور تاع الظهر و لي ترابيز. دونك غادي نركز على الظهر. سا سخا لو ديرني اونطرينمون تاع الظهر بوحدو، نركز فيه مزيان، بوكو دو ديتاي، بوكو دو رو، نقشو شويه سكي غاس اي بي اون فيغا. ديكو نخليكم مع لونطرينمون تاع الظهر، il sera super intense, maximum 45-35 secondes de repos entre les séries et puis on finit par du cardio comme d'habitude. نتلاقاو après inchallah. This is your dawn, this is your break. Move like the sunlight. Darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break. Move like the I know the sadness that cripples you. It comes in waves and out of the blue. But there are days you feel freedom too. Bask in the glorious lightning. Move like the sunlight. Darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break. Move like the sunlight. Darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break. Move like the Move like the Radiate, radiate, radiate. Gravitate, gravitate, gravitate. Innovate, innovate, innovate. Move like the واش العشران جو فيان دو فينير لونطرينمون. سمحوا لي حط يدي على هاد التروك هذا باش نتكيه جاريف با لا لوفي. سمحوا لي خديت لكم لونطرينمون جوست من ان سول كوتي باسكو لا صال عامره جي با بو تنبدل. والصراحه سمحوا لي ما تصحابكم واش تنتصور ولا شي حاجه، مي جافي لا فليم تنبدل الكاميرا ايتو. جو فولي ان بو مكونسونطري ايكوتي لا ميوزيك وشي حاجه دو موتيفون باسكو ما نكذبش عليكم ما شكيتش عليكم، مي لينيرجي سوبر لو. كنتريني بلا فورس تاع الله سبحانه وتعالى. Le corps il a déjà lâché depuis très longtemps. Comme le corps il a lâché, mais le corps m'a pas عايش. Maintenant c'est surtout le mental où il est. Et si tu es fort mentalement, bah frère, tu vas jusqu'à ce que tu shootes une balle dans la tête. C'est ce qui va t'arrêter après. Du coup voilà, là je vais faire un peu de posing. نصيفط le coach vidéo مرة d'entraînement. صيفط لي الفيديو تاع الصباح تكونوا شفتوها posing après le cardio. نشوفوا posing après l'entraînement qu'est-ce qu'il donne. واخا le corps il est depleted, le corps il est خاوي, les cellules musculaires خاويين من الجليكوجين. Et puis voilà, on va faire posing ونشوفوا واش كاين. Du coup voilà, نخليكم مع posing. Et puis après نمشي ندير الكارديو 30 minutes merde des fous. Et puis voilà, après نمشي ناكل و je pense نمشي نحسن تغفلت. يلا خليكم مع البوزينغ. Oh
Voices in my head are scared of love. Finding people, listen up. It's never too late to change our love. حمدك ربي وشكرتك اونفان بيتان دو ميرد. اوه اش كتسالي لي زونطرينمون تي بيان سيرت فيك واحد شويه الدوخه ولكن ساهله ولي زونطرينمون تاع العذاب كوم دابيتود. غادي نوريكم هما 30 مينيت تاع الكارديو ولكن كنت تفرج في واحد الفيديو دوك كونسينطراتي 400 كالوري. اي بي فوالا تفرجنا هادو تيلعبوا شويه الكره ايامات الكره مع الدراري. دابا نمشيو للطوموبيل ناكل باسكو جي سوبر فان ونتلاقاو تماك ان شاء الله. Bon ben الدراري je viens de sortir من la salle directement après l'entraînement عندي سكوب تاع البيتا الانين avec فيها 3 غرام avec 10 غرام ديال الجلوتامين. Maintenant ندخلو نضربو الوجبه. كومون جي اد دو مونجي مسكين. ما سكيت عليكم والله ما سكيت عليكم. واش الدراري ووو Oh putain, 200 grammes de poulet, 100 grammes de riz et 120 grammes d'haricots verts avec جلبانه. سمحوا لي ما غاديش ندوي بزاف. جو في اتاكي هذا وواقيلا غادي نمشي نحسن. يلا ديالو الوجبه مورا لاصال. لو كوتش طلع ليا الكاربس باسكو enfin ماشي طلع. جي 200 غرام دو بوم دو تير اليوم مع 100 غرام ديال الروز باسكو مون بوا يديسون ترو فيت. جوغ بعد خطرات من نهار الاخر مثلا من نهار الاثنين للثلاث مشات لنا كيلو كثيره بزاف. ما يمكنلكش تضعف سو بوان لا. ديكو طلعنا واحد شويه الكاربس اللي سمعت طلعنا الكارب يقول واكلين شي 600 غرام تاع الروز. هاي 200 غرام ديال البطاطا و100 غرام تاع الروز. انا كل هاد غوبا نتلاقاو بخير ان شاء الله. هذا غوبا نيميرو 4 واقيلا باقي جوج. واش العشران كي جاتكم الحسانه؟ هاد العرق هذا ما عرفت منين نخرج. ما ترينينا اليوم ما ترينينا لا دماغ لا والو. مي بون يلا دخلت للدار. دابا جو في مونجي مون روبا 5. ها هو عندي هنايا روبا 5 اللي هو 200 غرام ديال التيلابيا، عندي 50 غرام تاع الكروفيت و 100 غرام تاع الاسبرج. La même chose pour repas 6. Et pendant que je vais manger, باش ما نضيعش الوقت j'ai mis الدجاج والتيلابيا ايتيب في الفران pour les prochains jours. Comme ça ما عنديش نبدا تنطيب à chaque fois. De toute façon maintenant je m'en fous du goût. كنحط كلشي في الفران après كنعبر كل 200 غرام بوحده وتناكلها في الروبا. J'ai fait la même chose pour les légumes. فران هنايا j'ai mis الدجاج واقيلا شي 2 كيلو تاع الدجاج. et là j'ai mis tilapia la même chose. فوالا غادي نخلي كلشي هنايا يطيب. ديكو غنسالي لكم الفلوغ في الكوزينه كوم دابي. الا ما كنتش في الكوزينه في لاصال، الا ما كنتش في لاصال في ليكول، الا ما كنتش في ليكول كنت في الحلاق. ديكو فوالا الدراري جو مونجي روبا 5 6. جيسبر لو فلوغ اليوم يعجبكم. Ça a été rien de spécial. y a rien de spécial. Juste je partage que ما كاينش السير في هذه الرياضه. الا بديت تنجح خصك تقاتل، خصك تاكل ماكلتك، كتاكل ديما نفس الحاجه. كتريني انت عيان، انت سخفان شغلك هذاك، خصك يفو فير سكي دوا يتر في. اي بي فوالا جيسبر يعجبكم الفلوغ. ما تنساوش شي لايك، شي كومونتير بوزيتيف، شي موضوع ندوي عليه في لا بروجين فيديو. اي بي ما بقى والو، دعواتكم ان شاء الله وان شاء الله نفرحوا كاملين. ميرسي بوكو بور لو سوتيان في انستغرام و ميرسي بوكو بور كاع لي ميساج اللي كتصيفطوا ليا كنقراهم وتنجاوب على كلشي. شكرا بزاف الدراري، سا في سوبر بليزير. نتمنى لو فلوغ يعجبكم. ان بتي لايك، شي كومونتير زوين. ما تنساوش تاجوتوني في انستغرام هنايا. et on se retrouve pour le prochain vlog. السلام عليكم.